عليكم مشاهدي العزاز الغاليين، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من عند الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو فين ما كنتم، داخل ارض الوطن، خارج ارض الوطن. مرحبا بكم والف مرحبا عندي في القناه. الله يكبر بكم ويعطيكم ما راكم تتمناو يا ربي، امين. اليوم جيت نشارك معكم خدمت واحد الحليوه ديال الكوك اللي هو ال boule de neige ديال الكوك اللي جا زوين وجا رائع. طلبته مني واحد ال cliente وجدتو لها بصحتها وراحتها، وبغيت نشارك معكم هاد الخدمة ديال هاد اليومين وشنو وجدت فيها وشنو خدمت فيها، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم ولا لا يخطيكم عليا. كما وعدتكم كل ما نخدم شي حاجة ضروري ما نشاركها مع المشاهدين ديالي ومع ال clients ديالي. هنايا درنا هنايا ال confiture ديال الحلوة، درتو فوق من البوطه يغلي، زدت له شوية ديال السكر السنيده وخليته كيغلي وهكاك حتى يخفاف، باش ملي غادي نوضع فيه الحلوة ديالنا ونديرها في الكوك تشرب لنا وتجي زوينة ويلصق عليها الكوك. هانتوما هنايا الحلوة ديالنا راني طيبتها وخرجتها. هنا جوج ديال الصناوات، هنا 2 كيلو عندي، واللي بقى بطبيعة الحال كيبقى للوليدات. هنا عندي commande فيها 2 كيلو. هانتوما الحليوه ديالنا جات محمرة زوينة طايبه في الفران ديال الدار، ما نقول لكمش عليها، جات رائعة. وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. بالنسبة راهم كيصيفطوا لي كيقولوا لي شحال الثمن ديالها، غادي نخلي لكم الثمن ديالها 60 درهم الكيلو على حقها وطريقها، وجاية هشيشه وكتذوب في الفم. طبيعة الحال الحلوة ديال الكوك واخا ناكلو اللي ناكلو كتبقى في بلاصتها، كتبقى المكانة ديالها ما كانش لي حايدها. الله يكبر بكم والله يعطيكم ما راكم تتمناو. هنايا من بعد ما ساليت الحلوة ديالي، هانتوما كما شفتوا معايا جات رائعه. هانتوما الكوك جا لاصق عليها، جات فنه ما نقول لكمش عليها، بالمذاق في الشكل ديالها جات مقاده. الله يقاد ايامنا ويامكم يا ربي، امين. وهادشي اللي كاين المشاهدين ديالي. هاد ال commande خرجتها لواحد السيدة بصحتها وراحتها، cliente ديالي، وكاع الكليانات ديالي يستاهلوا غير خير. هانتوما جات كلها جات قد قد وجات مزوينة ملبسه بالكوك، وهذاك ال confiture جات شربت الحلوة ديالنا ال confiture وجات هشيشه كتذوب في الفم. سمحوا لي ما قطعتش معكم شي حبه باش تشوفوها كيفاش جات، سمحوا لي بزاف. راكم عارفين ملي كتكون الخدمة ديال الناس كتكون مزروبه، ضروري خصك توجديها، وبالصحه والراحة والعقبال مرة اخرى ان شاء الله. بالنسبة للبنات اللي بغاو الحلوة ديال الكوك او رافايلو كما كل واحد كي كيسميها، ما يخلي لي يصوني عليا ونوجدها له بالصحة والراحة. هنا كانت الاكلة الثانية، هذه اكله شعبية خفيفة سهلة مهله، ما كتاخذش حتى واحد نص ساعة، كتكون كوجبه ديال العشاء او حتى الغداء، كتكون متكاملة بالخبز ديالها، فنه رائعة خفيفة ظريفة. ونتمنى حتى انا نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ولا لا يخطيكم عليا يا اغلى مشاهدين، يا اغلى مشاهدين، لا يخطيكم عليا. الله يفرحكم وكما كتبغيوني وكتعزوني حتى انا كنعزكم. هنا خديت صدر ديال الدجاج، طيبته، شحرته، ضفت عليه البصله، الفلافل وعمرته. هانتوما كيفاش جات الخبزة ديالنا، هذه كيقولها المدفونه، كل واحد كي كيسميها. هنا هاد العجينة مكونة من الفينو ومن الدقيق، كتجي رقيقه، والفينو كيكون اكثر من الدقيق، كيكون غالب، وفيها الخميره والملحه. والا بغيتو نشاركها معكم مرحبا والف مرحبا. اما هذه راه ما كنخرجهاش commande، هذه هكا كنوجدها غير لوليداتي وصافي، كتكون ك goûter العشاء هكا الغداء، كتكون وجبة متكاملة. وهادشي اللي كاين هنا. من بعد ما عمرت الطبقة الاولى غلفتها، ولكن العجين كيكون هانتوما رقيق، ما كيجيش معجنه، ما كتجيش غليظة بزاف كما الطبقة الاولى كما الطبقة الزوجة، كتكون رقيقه العجين باش كتجي ديك الحشوه كتجي باينة، وملي كناكلو ما كنحسوش ناكلو غير العجين، كناكلو الحشوه. هانتوما هنا راني قديتها، سمحوا لي ما شاركتش معكم كيفاش قديتها. انا كنت نوجدها لوليداتي للعشاء. ما كانش عندي هكا في، كنت عاد باش نجيب السيبوره ونوقفها ونصور. انا بغيت نشارك معكم غير هاد اليومين واشنو وجدت فيها، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. هنا غادي ندير واحد شوية ديال الزيت فيه فلفله حمراء، وغادي ندهن لها الوجه كامل وندخلها للفران، ومن بعد ما تخرج غادي نشاركها معكم. بطبيعة الحال رافقتها مع واحد البريريد ديال اتاي من شغل يديكم ما شهيتكم. ها نتوما من بعد ما طابت الفطيره ديالنا او المدفونه او لا كي بغيتو تقولوا لها كيما بغيتو تسميوها، المهم جات فنه جات واعرة. ها نتوما ما شاء الله حتى تشقت، حيت العجينة ماشي غليظة بزاف، رقيقه. ها نتوما جات زوينة معمره، جات بحال البسطيله ديال الحوت، ولكن هو راه عجين خامر، ولكن ما كنكثروش بزاف، ما كنغلظوش العجينة بزاف. حنا خديت جوج زلايف، زلافه ونص ديال الفينو في زلافه ديال الطحين في الدقيق ديال ال force، وشوية د الملحة، شوية د الخميره، شوية د السكر سنيده باش كتجي محمرة صافي. وعجنتها وخليتها ترتاح. من بعد وجدت الحشوه، قسمت العجينة على جوج، ورقت الطبقة الاولى والطبقة الثانية وعمرتها ودخلتها للفران. هانتوما راه جات زوينة، جات رائعة. وهانتوما السمك ديالها، هانتوما كيفاش جات واحد الحشوه اللي لذيذة وبنينه وما نقول لكمش عليها. هنا عمرت واحد البريريد ديال اتاي صافي، وتعشاو بها الوليدات. شحال من مرة كنحيروا في العشاء وشنو نوجدوا وشنو هادي، هكا نبدلو من les pâtes، من هكا من الحريره، من السوبه، هكا مرة مرة نتهلاو في وليداتنا بهاد الاكلة اللي هي زوينة وراه فيها الزعتر باش كتجي بنينه وكتجي زوينة. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديوهات اللي كنقدم لكم ينالوا الرضا وينالوا الاعجاب ديالكم، والله يخطيكم عليا، الله يفرحكم يا اغلى متتبعين على قلبي، الله ينور لكم الطريق كيما منورين لي هاد القناة ومشجعيني فين ما كنتم، داخل ارض الوطن خارج ارض الوطن. كنشكركم بزاف، خليوا لي التعاليق ديالكم واللايكات كتشجيع القناة وتشجيع عليا حتى انا باش هكا كل نهار نشارك معكم فيديو. وان شاء الله يا ربي يوفقنا الله جميع، والله يوفق كل مؤمن ومؤمنة على وجه الارض يا ربي امين. هنايا راني وجدت البريد ديال اتاي، وجدت هكا قطعتها، ولكن راه باقي منها ما حطيتهاش كاملة، بقاو شي واحد جوج ديال المرصويات او ثلاثة، حيت تبارك الله مرصويات راهم كبار صافي. هنايا قدمتها لوليداتي بالصحة والراحة، والله يكبر بكم كي دائما مكبرين بيا، الله يفرحكم ويعطيكم ما راكم تتمناو. كنتمنى ان شاء الله تشجعوني كما قلت لكم باللايكات وال partage للقناة المشاهدين ديالي، والله يحفظكم الله ينوركم. بالنسبة جاوني تعاليق على la vidéo اللي حطيت لكم هذه الاول البارح في دار النظافة، هانتوما كيما شفتوا شاركت معكم كلشي وعطيتكم localisation اللي هي نيشان هاد المحل راه جاي في ال route الصحراء، حدا القهوة ديال ال route الصحراء. بالنسبة للناس اللي يعرفوا ال route الصحراء راها باينة، كاينه الطريق من ال rond-point اللي كتهبط لبودير، وكاينه اللي كتهبط للمقاطعه، وكاينه اللي كتهبط لل route الصحراء. الا جيتو من ال rond-point وجيتو ال route الصحراء غادي يجيكم على يدكم اليمين، والا جيتو من الديوانه عاود الديوانه كاينه الطريق اللي كتفوت لبودير، وكاينه الطريق اللي كدير لل route الصحراء. طلعوا مع الطريق اللي كدير لل route الصحراء، وراني غادي نشارك معكم localisation نيشان ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. قالوا لي عاودي لنا روحي حتى للديوانه وجي غادية، ودي راه حنا كنتفاداو نصوروا الناس، كنتفاداو الناس اللي ما كيبغيوش يتصوروا، راه ما نقدروش نشدوهم وسمحوا لنا بزاف. هذاك الشيء علاش راني خديت لكم localisation خفيفة باش الناس ما نحرجوهمش، الله يحفظكم. هنا راني غادية من داري، ها نتوما خارجه من داري وغاديه على راس الدرب. بالنسبة للناس اللي كيجيو عندي وكيتعاملوا معايا راهم غادي يعرفوا غادية من داري، كنخرج على راس الدرب كندور على يدي اليمين ونقبض الطريق. راه كاينه كاين الكراج ديال البناوات فين كيبدلوا البناوات، كاين lavage ديال الوطا en face ليه، وحداهم راه كاين quincaillerie اللي هكا كيصايب السباطه، يصايب السيكان داكشي، وكاين واحد الوكالة بنكيه جاية في الشوكة، كاين عاود واحد l'agence ديال الكيران ديال location ديال الخارج اللي كيصيفطوا ال bagage. المهم هذه هي ال route الصحراء، هذه هي هانتوما هنايا هذه هي ال route الصحراء. هانتوما كاينه الطريق اللي كتدينا عاود ثاني بحال راه حنا غاديين. لاله مريم لواحد المدرسة من هنايا. غادي نخليوها وغادي ندورو هكا، غير ندورو غير على يدنا نيشان. ها نتوما كاين الوكالة بنكيه ومن وراها كاين location ديال الخارج. ودابا هنا رحنا غاديين، غادي تجينا على يدنا اليسر، mais حنا غاديين بحال جايين من الديوانه. ها نتوما جايين من الديوانه، كاين الطريق ديال الديوانه اللي كتدي البودير، وكاينه اللي كدي لل route الصحراء، وكاينه الطريق ديال ال rond-point اللي كتدي للسطاد القديم واللي كتهود البودير، وكاينه طريق كتجيب لل route الصحراء. كاينين ثلاثة الطرق اللي كيفرقوا. نتوما منين تجيو جايين من المدينة بحال راكو جايين للديوانه، غادي تجيكم على يدكم اليمين. وهذا الشيء اللي كاين المشاهدين ديالي، نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. لهلا يخطيكم عليا، في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.